سلام، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف. بديته من العشية، كنت كي جيت من دارنا لقيت كلشي مقلوب، بديت شربت شوية قهوة، قعدت راسي ونط للحرب. شوفوا الحالة كي راهي، الكوزينة مقلوبة، وهذاك الغاز هذاك راه يطلق لي الحموم من بعد الريقله. وهذه هي الكوزينة. بديت بالغاز، حكيته رغويته غير هكا. هذه la lave ما عجبتنيش، ما فيهاش هذاك الحديد، جاية كاع نيلون، سلكت بها بلا ما رغويته، حكيته مليح، ماشي مليح مليح بصح quand même باش نطيب في النقا. وهنايا لقيت تحته قهوة فايضه كاع ويابسه. راكم عارفين حاله انا الدار ما تكونش فيها مرا. هذه هي. وخملت البلاصة اللي غادي باش نعجن، نبدا نعجن ثاني، وراني en retard مع كانت 7 هكا تاع العشية. درت لها رغوه خفيفة، نقيت غير بلايص زعما باش ندير حشايه، كنت en retard. هذه هي، رغويت رغوه خفيفة. وهذه الدبانه مبغاش تروح. voilà، ورانا مع تحضيرات الدخول المدرسي، مازال نديرو grand nettoyage كيما ولا تنظيف موسمي كيما العيد ولا رمضان ولا. هذه هي، هذا هو العائلة الجزائرية، كل مناسبة عندها تنظيفه تاعها. هنا فرغت السميد، كان جاب لي سميد رطب تاع سفينة، بصح يعني مليح للكسره ولا ماشي تاع مسمن، ما يعجبنيش. وهذه الفرينة تاني عمرت هنا فرينه باش ما تقعدش. هنا فرينه جابتها 25، ما عنديش عقله على الماركة تاعها. المهم عمرتها في هادو ال porte-manger وندسها تحت في البلاكار، ومن بعد دوك نحطها غير في الارض بلا ما راني نخوف باش ندير الخبز والحشا. وطبعا السياق نخليه مع التالي. هاني حطيتهم هنا بلا ما نشوف هذاك البلاكار تاني نمسحه باش نحط فيه الصوالح. كيما راكم تشوفوا كملتها خفيفة ظريف، وجدت كصحتي وكوكوتي. وهنا دفيت الماء، درت 3 كيسان ماء وقيله يعني تاع 4 خبز هكا كبار، وسميد وفرينه، راكم عارفين. دوك ان شاء الله نتقاسم معكم les recettes تاع الخبز اللي نديرهم كل خاطر واش ندير. انا درتها غير خفيف وظريف، كنت مقلقة. خليته خبطته غير هكا، ما عجنتهش مليح، وليت ساعة ساعة نعاود نخبطه باش يجي خفيف. بهذه الطريقة. يعني المرأة الجزائرية مسكينة فيها كل شيء، تاع المهمات الصعبة واش نديرو في آخر دقيقة. وهنايا راني درت الدجاج يتقلى، درت كمونيه. هذه كمونيه يعني ماشي انا مسميتها كمونيه، نقلي فيها الدجاج ومع مارغرين وشوية زيت، كمون، ثوم، تنجمي ديري حب ولا طحنيه ترابيه، حرور، كمون وملح، وصاي وتقليه. ومن بعد تمرقي له مرقه قليله باش من بعد ينشف، تخليه ينشف. من تبلعي عليها يا ربي 10 دقائق يكون طايب الدجاج، ما عندهش روح. بدينا نقلوه باش يجي بنين، ومن بعد من نمرقوه la sauce تاعه تجي خاطره بزاف، نديروها مع les frites. هنا وريت لكم الخبز راه يخمر، وهنا الدجاج 2 دجاجات نقيتهم وقطعتهم، وهنا الكوكوطه تاعي راهي تصفر. كما راكم تشوفوا. دروك نبدا ندير، نروح للخبز نديره في السنيوه تاعه، خليه يخمر شوية. نحمي الكوشة، عندي غير mini four، ما عنديش كوشة كبيرة. وهنا مع بعد لي طابت كمونيه تاعي اللي قل la sauce تاعها تجي خاطره اللي دام يطلع، ومن بعد نزيدو عليها les frites تكوني قاليتهم وتخلطيها في هذيك la sauce وديري لها معدنوس، يجي حسل وفي رمشه عين يوجد. وهذاك الدجاج ماذا بكم تقلوه تحمروه، تخلوش هكا ابيض. وهنا حطيت كانت هذه الطاولة تاعي شهية طيبة.